السادة المتتبعين ديالي، جيت لكم بالجزء الثاني كيف ما وعدتكم. هنا كيف ما كتشوفوا الخوت غادي نبارطاجي معكم لحظات قبل السفر، بعد السفر وقبل السفر. لذلك خليكم مع la vidéo، غادي يكونوا فيه بزاف ديال الحوايج زوينين. هنا كيف ما كتشوفوا بارطاجيت معكم اننا كنا كنتسناو الطيارة في المطار. هنا صورتكم الطيارة من الداخل، كانوا شاعلين الضواء والصراحة منظر زوين بزاف بزاف. هنا كنا مع ولدي عمران، ما نعسنا ما شفناه، واخا كنا مسخسخين، غادي تعرفوا علاش كنا مسخسخين. المهم خليكم مع la vidéo. وهنايا الخوت الطيارة طارت بينا، رحنا فوق السحاب كيف ما كتشوفوا. عرفتي هذا النهار بالضبط اللي سافرنا فيه وكنا راجعين لفرنسا، عرفتي واحد الشتا ما شاء الله في المغرب، يا ربي رحمنا يا سيدي يا ربي. المهم خليكم مع la vidéo. ماما تحبحيمه 5 5. دابا غادي نوريكم شنو وقعنا قبل السفر. الخوت قبل السفر مشينا لمولاي يعقوب كيف ما كتشوفوا، ضربناها بواحد حمحيمه انا وماما واليكسي ورايان وبابا. عرفتي واحد الحميمة غزاله ما شهيتكم فيها الخوت، ودزنا موراها كلينا واحد الطويجين، عرفتي شحال جا بنين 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 ما شاء الله. داكشي قلت لكم انا في الطيارة تسخسخت، وولدي ما بغى ينعس، ما بغى يشوفه في الطيارة. Bah oui, pour toi. هاد الاجواء ديال مولاي يعقوب زوينة بزاف، عاد راها كانت الشتا كيف ما قلت لكم الخوت. خليكم مع la vidéo. طوموبيل تقبت ودنيا، ماما تقبت ودني. الله يعطيك الصحة، تقبت لي ودنيا في الطوموبيل، الله يعطيها الصحة. هذه حالة اختها ما عرفتش فين طيحتها، جا واعر الصراحة، الله يعطيك الصحة. الله الناس بقطع رحم بالنسبة للوالدين في موقع الشهادة لأن انا كيف ما قلت لكم الخوت غنديروا الرجوع الى الوراء. هنايا مع 4 ديال الصباح كيف ما كتشوفوا، جمع حويجاتي، وهنايا مازال الظلام، ولدي مازال شاخر. ما شاء الله ربي يحفظو ليا يا سيدي يا ربي. وهنايا قبل النهار اللي غنسافر فيه قررت انا وماما نطلعوا لتازا الفوق، ناكلو خنزو بنين ونشريو cadeau لانجيلينا بنت اختي. المهم خليكم على فيديو باش تشوفوا شنو شرينا لها. قفيطان ديال لاله انجيلينا يا اختي، شوفي السفيفه، هو دا حتى الارض. ها شوف اختي الشربيل، شوف شوف كيبانو كبارين في الكاميرا ومعايا. الخوت منين شبعنا جايين كنهودو في الدروج ديال باب الريح كيف ما كتشوفوا، منظر زوين بزاف بزاف، وتازا غزاله ولافه، وتحية للناس تازا من هاد la vidéo هذا. ختم معكم الخوت la vidéo بالنهار اللي مشينا فيه عند جداتي كيف ما كتشوفوا. صراحة كلشي الوليدات كبروا تبارك الله ما شاء الله، الله يحفظهم لخالتي، وتشوفهم ان شاء الله كيف ما كتمنى يا سيدي يا ربي. وكنتمنى بها هاد الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم ويكون خفيف على قلوبكم، وشكرا على les commentaires الزوينين ديالكم، كتشجعوني بزاف بزاف دائما نحط لكم الجديد، وتسنى فيديو جديد ان شاء الله غادي يكون مشوق. لحظة لقائي مع اختي التوأم. يلا خليت لكم الراحة و bye bye عليكم. جات واعرة.